السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. WSO2 Identity Server الكلاود سيرفيس بيأمن سيرفيس جدا جميلة اسمها Conditional Authentication. هاي السيرفيس تسمح لنا أثناء الفلو تبع الأوثنتيكيشن نطبق بعض الشروط. مثال، في حال إنه اليوزر اللي عم يسجل دخول أصغر من 18 سنة ممكن نطلب منه SMS OTP على الSMS، أو ممكن نطلب منه OTP على الإيميل. إذا كان اليوزر اللي عم يسجل دخول عن طريق يوزر نيم باسورد ليس عن طريق مثلا جوجل أو عن طريق أوث ستاندر، ممكن نطلب OTP على الإيميل أو TOTP. هاي بسموها conditional authentication، يعني أثناء الفلو أثناء اللوجن بنطلب من اليوزر ستيبس إضافية، أو ممكن نرفض، حتى ممكن نرفض اللوجن إذا كان أصغر من 18 سنة وهكذا. اليوم راح نشوف مثال. إذا كان عندنا اليوزر عم يسجل دخول عن طريق يوزر نيم باسورد راح نطلب منه OTP على الإيميل تبعه، وإلا راح نخليه يكمل تسجيل دخول بشكل طبيعي. لنفترض نحن عندنا الأوبشن هي تسجيل دخول عن طريق يوزر نيم وباسورد أو أوث زيرو أو جوجل. لما يكون يوزر نيم لازم نطلب منه إيميل OTP، ولما يكون أوث زيرو أو جوجل يكون لوجد إن بشكل مباشر. خلونا نشوف كيف هذا المثال يطبق. في الديفلوب تاب بنروح على الابليكيشنز، ومنها بنضغط على الابليكيشنز تبعنا او ما يسمى بالسيرفيس بروفايدر. في الساين ان ميثود نحن اذا بتذكروا عنا ضفنا اكثر من اوبشن، جوجل واوث زيرو ويوزر نيم باسورد، وشفنا سابقا كيف ممكن نضيف ايميل OTP. طب ايش الزياده هون؟ الزياده هون في حال اختار يوزر نيم وباسورد ما بدنا يطلب منه OTP، والا يكمل دخول بشكل مباشر. ففي عندنا هون اريا ممكن نكتب فيها شويه جافا سكريبت، او يعني هو ما بعرف اذا هو جافا سكريبت او شيء ثاني، هو سكريبتنج لانجويج موجوده مع WSO2 بس غالبا بتشبه ايش؟ الجافا سكريبت. الساين ان اوبشن تو ستيب اب هي اللوكال اللي هو باستخدام يوزر نيم باسورد. هي هيك اسمها، هي ستيب اسمها لوكال. نحن ايش عم نقول له؟ عم نقول له اون لوجن ريكويست نفذ ستيب 1. في حال ستيب 1 نجحت نفذ الفانكشن هاد. ايش هو الفانكشن هاد؟ الفانكشن هاد بيقول جيب لي ستيب رقم 2 يلي هو الاندكس 71 لانه array. اذا كان اسمها لوكال نفذ ستيب 2. ايش هي ستيب 2؟ هي ستيب 2 يلي هي عليها اشاره رقم 2. يلي ايش ستيب 2؟ انه يرسل له OTP على الايميل. خلونا نشوف المثال كيف راح يشتغل. المفروض الان يطلع لنا شاشه اللوجن. في شاشه اللوجن بدنا ندخل يوزر نيم وباسورد. المفروض الان الاند يوزر يطلع له ايش؟ شاشه ادخال OTP راحت على ايميله. خلينا نشوف الايميل. هي الايميل تبعنا. continue. طبعا هيك بيكون الاند يوزر ايش؟ سجل دخول بشكل طبيعي. هيك نحن هلا بناخذ الكود وبنطلب ايش؟ توكن. طيب خلينا نشوف المثال بحيث نسجل دخول عن طريق ايش؟ جوجل او اوث زيرو بدون ما ايش؟ ندخل خلينا نقول يوزر نيم بس، وبالتالي لازم ما يطلب مننا OTP. sign in with جوجل. لاحظوا المفروض مباشرة ياخذنا على الهوم بيج تبعنا التابعة للابليكيشن يلي هي راح يعرض فيها ايش؟ الكود بدون ادخال OTP، وهذا هو الكود. send. صار في عندنا ايش؟ توكن. طبعا اذا بدنا نسجل خروج بامكاننا نستخدم في عندنا اللوج اوت URL بامكانه يسجل خروج من ويودينا على الهوم بيج تبعنا. هذا باختصار عما يسمى conditional authentication. طبعا فيه كثير capabilities في WSO2 Identity Server Cloud Service تبعهم، وراح نشوفهم ان شاء الله
لاحقا في جلسات قادمة. والسلام عليكم ورحمة الله.